بيبي تقول جاني بنفسه ما نطيته، دزلي شهرة من لحيته. اني احب المندي ودا افكر اسوي سلسلة اطيب مندي موجود بالعراق. اليوم احنا بمندي بلقيس اليمن اللي موجود بالنجف. المكان كان نظيف ومرتب والديكور مالته حلو ومرتب، بس كان حار ويحتاج برودة. الموظفين مالتهم كانوا ممتازين، أخلاقهم عالية وخدمتهم سريعة واستقبالهم كلش حلو. أني بالنسبة إلي أعترف بس بالمندي دجاج، بالنسبة إلي اللحم أبداً ما يصير مندي ولا طيب. طلبت صينية مندي دجاجة كاملة على التمان، اجت وياها روبة ودبوس وخواشيك ومي، والخواشيك أهم شي. من خلال خبرتي بتجارب المطاعم، الدبوس إذا طيب يعني مندي طيب، والعكس بالعكس. الدجاج مالتهم كلش طيب، والتمن هم كلش طيب، والروبة طيبة، والدبوس كلش طيب. بس هذا اللذة كلها افتقدت الطعم الفحم أو طعم الدخان بالأكل، يعني أتوقع ما نسوي على الفحم. وأني أكثر شي أحبه بالمندي هو طعم الفحم بالدجاج وبالتمان.